جابرييل مارتينيلي راح زاد في السرعة. جابرييل، يا جابرييل، يا جابرييل، يا مارتينيلي. جابرييل مارتينيلي راح زاد في السرعة. جابرييل، يا جابرييل، يا جابرييل، يا مارتينيلي. برنامج المشي هل صحيح في أرباح منه ولا كذب؟ شوفوا أصدقائي، برنامج المشي قديم، بس كان قبل ما تقدر تسحب المصاري منه، أما بتتبرع فيهم لمنظمات خيرية أو بتشتري فيهم أشياء من المتجر الموجود داخل التطبيق. بس من جديد فعلوا ميزة سحب الأرباح، والبرنامج صحيح 100%، وطريقة عمله رح اشرح لكم هي. أول شي رح احط لكم رابط البرنامج بملفي الشخصي، ادخلوا عليه وحملوا البرنامج. بتفتح معكم الواجهة بهالشكل هاد، بتضغطوا هون قبول الدعوة، بتضغطوا هون كمان، وبتضغطوا هون، بتختاروا الايميل اللي بدكم تسجلوا منه، يعني اذا عندكم اكتر من ايميل. بعدين اضغطوا هون وحطوا سماح لكل شي بيطلع لكم، وافقوا على كل الاذونات. وهي واجهة البرنامج. هون بيطلعوا عدد الخطوات اللي مشيتوها باليوم الواحد، وهي الخطوات تلقائيا بتتحول لنقاط، وبتشوفها هون على الزاوية هي. هلا في 3 طرق لتجمعوا النقاط على هالبرنامج. اول طريقة من خلال المشي، كل ما مشيت خطوات اكتر بتجمع نقاط اكتر. وتاني طريقة من خلال مشاهدة الاعلانات، عندك يوميا 3 اعلانات. اول اعلان بتقدر تفتحه فورا، والاعلان الثاني بعد ما تمشي 500 خطوة بتقدر تفتحه، والاعلان الثالث بعد ما تمشي 1000 خطوة بتقدر تفتحه. هاي مثل ما شفتوا اعطوني نقطة لمشاهدة الاعلان الاول. والطريقة الثالثة هي من خلال الاحالات. كيف تعملوا احالة؟ بتدخلوا لهون، بعدين على كلمة friends، بتنزلوا لتحت بتشوفوا الواتس والبرامج التانية، وهون بتشوفوا رابطكم الخاص فيكم. اي حدا بتبعتوا له احالة على الواتس او من خلال رابطك وبيسجل بالبرنامج من خلالك، راح يجيك 5 نقاط الك على كل احالة. وهي النقاط بالاخير راح تقدروا تحولوها لمصاري، على كل 500 نقطة 40 دولار تقريبا. بس لحتى تقدروا تسحبوهم لازم يكون عندكم اقل شي 30 احالة لحتى يتفعل عندكم خيار سحب المصاري. واللي ما بيقدر يجيب الإحالات بيقدر يبيع النقاط لأي شخص، وهذا الشخص هو بيقدر بعدين يسحبهم. وهلا في كتير أشخاص عم تشتري النقاط. أنا بنصح الكل ينزل هذا التطبيق، يعني نزله واتركه بموبايلك، ما لك خسران عليه شي. وبعد شهر شهرين 3 بتفتح وبتشوف عندك رصيد منيح بتستفيد منه. بتمنى الكل يسجل عن طريق الرابط اللي بصفحتي أو اللي راح ابعت له هو، طبعا فضلا وليس أمرا، واعتبروها مكافأة للشرح على هذا الفيديو. واللي عنده أي سؤال أو استفسار أنا جاهز للرد وللشرح، يتواصل معي على الانستغرام. وفي ناس كتير بلشت تستلم أرباح من هالبرنامج، فكون أنت واحد منهم.